طبعا احنا العراقيين كل من وذوقه بالدولمة، اكو ناس يحبوها حامضة واكو ناس يحبوها حلوة واكو ناس يحبوها يسوونها باللبن. كل من ومحافظته وكل من طريقته بالدولمة وشون يسويها، انما احنا طريقتنا اهل بغداد تختلف، نحبها نسويها شوية لاجعة وحامضة ومالحة. طبعا هنا المواد حضرتها وياكم سوية. تعالوا شوفوا هنا شلون خليت تمن وبصل وكرفس، بس هالمرة سويتها بصدر دجاج، حبيت انه اسويها هالمرة بصدر دجاج واجربها والله تطلع طيبة لو لا. والله ما اقول لكم صدق طلعت كلش طيبة. البهارات هنا بهارات الدولمة، ماجي، ملح، لمندوزي، هنا معجون شوية ما اخلي لها هواي، ما احبها تكون كلش حمرة طاغية على لون. وهنا الليمون طبقة البصل، نوب بعدين فلفل والباذنجان والسلق راح الفه. هنا سويت طبعا جدري.